ايوا يا اختي، allez، le retour au sport. لبست هاد السروال هذا من كيابي. OK البنات، هاد la veste من البوتيك عندي. هذه راه survêtement. لبست هاد la veste ديالها، تعجبني، stylée. le haut من سميتو عندي، من ماشي من ديكاتلون، غير من لوكلير. وفاش كنت وريتكم الكريشه داك النهار، كنت لابسه واحد الليغينز هذا ال body هذا في بحال اللون ديال اللحم. قالت لي وحده لابسه مشد، ناري المشد، ومخرجه عينيها. قلت لها اش من المشد؟ شوفي اختي، كاين لا مشد لا والو. ومازال انا دابا راني فاطره وكلشي. شوفوا ما شاء الله، الكريشه بدات كطاسه بفضل اليس مانسور. ها انتم، ما عرفت علاش جاني شكلي غريب. On adore اليس مانسور. ها انتم، راه كنهضر معكم وراه يلاه فاطره. الفطور ديالي المعتاد، جوج بيضات، هذا وهذا، خبيز الباغيت الفرنسي. ماكلتي هي ماكلتي، ما كتبدلش. Plus خديت اليس مانسور ديالي اختي، خديت اليس مانسور ديالي. D'accord البنات، الكولاجين ناخذ دابا. الكولاجين كما قلت لكم البنات، واخا تنساو في الصباح ممكن تاخذوه في العشيه، y a pas de souci. جوج ديال les gélules. D'accord البنات، بسم الله. الكاس عمروه، c'est fraîche l'eau، j'aime pas trop، كيعجبنيش لما يكون بارد. D'accord البنات، ودابا يلاه معنا تشوفوا شنو غنديروا اليوم. غنمشيو نديروا الحصة ديالنا ديال ال sport، ومن بعد ان شاء الله ندوزو الاكسيون. Voilà البنات، هيا بينا. Voilà، ساعة ونص، on a fait 1h30، franchement je suis contente. دابا action، c'est parti mon kiki. Prends un caddie ou prends un panier؟ Prends هاد ال panier. N'aime pas caddie, pas caddie, ça c'est sûr et certain. Je me suis contrôlée là, ça y est. Après tu vas me dire va vite chercher un deuxième panier. Alors, voyons voir. Ça, c'est quoi ça؟ Faut voir. Franchement, Action, il y a toujours des trucs. Ouais, il ramène toujours Voilà, des nouveautés. C'est quoi ça؟ Je sais pas. Après, nous, هادو هما اللي جيت على قبلهم. Vas-y, prends le noir. Mais moi j'ai le noir dans notre chambre. Il faut quatre. Juste quatre, pas cinq. Ah oui, c'est bon. Oups. Hop. Parfait, j'ai besoin des enveloppes. J'ai des trucs à envoyer. Ah, ça c'est bien. Des fois que t'as envie d'envoyer des trucs. ناخد sac poubelle ليها 30 لتر. ال sac poubelle ولاو غاليين اختي، علاش؟ الله اعلم. 20 لتر وقيله هذه هي المزيانه، 40 pièces، 25. T'as autre chose à voir؟ هادو. Ah oui, pour ramasser tous les jouets des enfants, tu veux pas que je prends Un aspirateur. Voilà. Un aspi-jouet. On a déjà acheté. On a acheté deux. Mais les jouets, ils traînent toujours. Ah oui, il y a un produit là, rose, celui-là. Ouais. Ah oui. Ah non, j'ai déjà vu celui-là. Ah, tiens. البنات هرسوا ليا لقينا. Mais... Tu vois bébé. Voilà، حصلنا دابا. Un caddie. Tu m'as dit non, non. Franchement, je me suis fait avoir. En plus, il faut que je prends les autres là-bas pour la cuisine. Les petites serviettes, ça. Ah bah Sors, oui, je t'ai dit, cherche-moi un fallait prendre. caddie. Ah oui. Vas-y, on veux essaye. chercher؟ Non, ça va, on essaye de prendre. On vient de faire du sport, on est fort, non؟ On est fatigué là. Oh, vas-y, viens. Il t'en faut combien comme ça? Merde. Ben, pour les 5 gamins, ouais, allez, on va dire que 4, 5. Ouais, prends 5, juste 5, on les Donne-moi teste. un cinquième, s'il te plaît. Juste 5, on teste. Juste 5, on teste. Moi, On pour teste moi, les tester, moyens. C'est un ou deux. Pas 5. يا اختي درت la douche ديالي. OK البنات، كان عندي واحد ال rendez-vous à 14، c'est bon. اي ومن بعد هبطت نشوف اش ندير للعشاء، عشاء وغدا، d'accord. انا هذاك الفطور اللي شفتو معايا وهاد الكاميله اللي غادي ناكل ان شاء الله. ايوا يا اختي، واحد الحيبات زويته ديال العود، جليبينه، جليبينه غير surgelée ماشي fraîche، ولكن صراحة زوينه. هذه الال ديال الجلبانه مخيره. درت زويته ديال العود، غندير كاميله بالحيمات حمرين، جليبينه وبطاطا، الله يجعل البركه. هما بحالك في المغرب ما كانوش كيبغيو ياكلوها ليا. هنا كنقول لهم شوفوا، ما كايناش ربيعه، ربيعة ما كايناش اللي كطيب ليكم، غتاكلوا داكشي اللي ندير لكم هو اللي تاكلوا. ولكن هما غندير لهم ال blanc de poulet، ما تيعجبهمش اللحم الاحمر. اختي كيقول لك بخك بخك اختي على اللحم الاحمر الغالي. Par contre الدجاج الابيض كياكلوا. ما بغاتش تشعل ليا، عيط لحمزة يقاد ليا الامور. Alors درنا زويته ديال الزيتون ديال العود، بصيله، بصيله بيضاء. وشوفوا تبارك، يعني درت التويمه، يعني قررت، عطا الله التويمه، يعني واحد 8 التويمات اللي قررتهم، حكيتهم بحال هكا في هاد اللعيبة هادي، d'accord. حكيتهم كاملين اختي. Vraiment هاد الكاميله déjà راني طيبتها من نهار جيت من المغرب، طيبتها جات رائعه. ايوا يا اختي، دابا غادي ندير مليحة التحميره مبقاتش يا اختي، نسيتها ما جبتهاش. المهم هذه حتى هي ما عرفتش زدت منها، و déjà كان زدت منها شوية ما طاحش بزاف. من بعد غندير الابزار، سميتها عندكم لاله البزار، الخرقوم، سكينجبير ومليحه، صافي. Voilà البنات، هذا هو اللي قلت لكم خديت من المغرب. شفت واحد سفيان، واحد الالياس، شفتو والله الا صدق زوين، vraiment باعوا ليا رخيص. شوفي، شوفوا الرطوبيه ديالو، شوف شوف تالين واصل، شفتو vraiment زوين. هذا خديته من الاحباس، الولد اللي شريت من عنده محل كبير، عام هو ما داير ليه لا سميه لا والو، المهم عنده محل كبير و vraiment باعوا ليا بثمن زوين. رطيطب، شفتو رطيطب باينة فيه، هذا صبني وردية زوين، زعما ما كيتملزق ما والو. Voilà دابا غادي ندير ليهم اللبيسات اللي دغا الجداد اللي شريت من اكسيون. وهنا اختي ها هي هاد les draps ديال اكسيون، والله ما عقلت شحال شريتها، قلت ضروري نصبنها للدراري عاد نديرها ليهم. صراحة صبنتها، واخا صبت عندنا دابا الشتا، صبت عندنا في العشية، تدير معنا العشية، تدير معنا المزيان تا كلشي نشف. ها نتوما شفتوا الدنيا مرجه، شفتوا جا صراحة زوين. والدراري مشاو للكاراتي، une fois يرجعوا يلقاو النويميسيه مقاده مصاوبه. ونزيدكم je vais pas tarder انني ندير هاد النوامس للبيع في ال Bon Coin، صراحة غنبدا بهم البيع، غادي نرجع لل Bon Coin نبيع ونشري فيها. علاش ما عجبونيش انا هاد النوامس هادو؟ OK ما عرفتش علاش اختي شريتهم، فكرت هنا يديروا الالعاب، يبقاو يديروا ديك غميضه، مرة كيبقاو يلعبوا هنايا تعجبهم الحال. ولكن تنحس بحال هاد النوامس هادو étouffés، بحال كي je sais pas. كان عليا نجيب لهم غير نوامس عاديين وبسميتو بال coffret لتحت وندير لهم les jouets ديالهم ونوض. قال لي راسي عجبوني هادو. ها نتوما شوفوا، هو صراحة مزيان، راه ما تخبي لتحت، ولكن اش غنقول لكم، بحال سفيان ما لايقش ليه، الياس لا، mais سفيان franchement بحال تيجيني ما لايقش ليه. المهم خليهم ليهم واحد شوية وندير باباهم في البونكور، باقي شداد بالفاكتوره بكلشي، نبيعهم ونجيب لهم نوامس عاديين.